مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو الأخبار؟ طمنا عليكم إن شاء الله بخير. اليوم عندنا مقلب بحمودي. رحنا أنا وعبودي على ال market، جبنا شوية بسكويتات، بدنا نساوي مقلب بحمودي. طبعا حمودي بالبيت ما له خبر. هلا عشان بدنا نسوي المقلب بدنا نكتب الأسامي بس عبودي، يعني هلا عبودي بيسحب ورقة وطبعا حمودي بده يسحب ورقة، تمام؟ وبيطلع بس شو اسم عبودي، لنشوف شو شعوره. لا بس بعدين رح نراضيه، اذا ما رضى رح نعطيه كل البسكوت عشان نعرف نحن هذا ولد صغير، لساته ولد صغير عشان ما بيرضى الا باليم يم. تمام، خليكم معنا وتابعوا معنا الفيديو، بس لا تنسونا بالاشتراك وتحطوا لنا like like واشتراك واعجاب حلو مثلكم يا حلوين. بحبكم كثير وخليكم معنا لنهاية الفيديو. Bye. مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو الأخبار؟ طمنونا عنكم إن شاء الله بخير. طبعا الفيديو حكينا عنه قبل، هلا رجعنا كفينا. Guys، كيفكم؟ شو الأخبار؟ رجعنا لكم فيديو جديد، تحدي جديد بيني وبين اخواتي. مرحبا guys، كيفكم؟ شو الأخبار؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد بيني وبين عبودي. يلا بس. مامي. وطبعا كرمي عنده الصلاحية التامة. هذا كرت من دون كرت، اسم ما له اسم، هذا طبعا مفوض بكل شيء. بابا حيسبح الأوراق. تمام. Okay. طبعا عنده اسنانه طيرت عبودي، كرمت اسنانه، ما عاد يعرف السباحة من السحب. خلاص اسحب كرت يا حمودي لشوف. هاي اسحب كرت يا عبودي لشوف. أنا أفتحها. تمام، وهي كرت لكرمي. تعال شوف. طبعا هلا عند حمودي، اسحب كرت يا حمودي. هاي تطلع عبودي. ولا تطلع عبودي، تطلع كرمي، تطلع لك عبودي. قولي لي كرمتي دخيل الله. تعالى شوف. هاي تخيلوا متابعيني شو؟ هاي عبودي، ورجيني عندك. عبودي عبودي عبودي، وهاي كرمتي. والحظ ده. تمام، انا بدي هاي لكرمي. تمام، هاي لكرمي. انا احطها هون واجيب. حلو. هاي اول مرة بجربها. شوفوا. هاتوا. في فندق شو هذا؟ قالوا راح ناخده. انا اخترت هاي، فيها هاي المكسرات قلبها، يعني لما بنقلطها بيطلع هاي. شفتوا كيف؟ فانا راح اخذ هاي، راح احطها هون. تمام، اسحب يا عبودي. هو سحب؟ لا لسه، اسحب يا حمودي. انا حفظت معناتها اسمي. ورجيني ورجيني يا شباب. كرم كرم. هاي لا كرومتي. انا راح اختار له هاي المرة. تمام، حطها هون. Donuts. Okay، مثل ما انتم شايفين donuts. وهاي لعبودي. هذا حطها هون. تعالوا هاي شوف. كرمتي. تمام، يلا اخر مرة، اخر مرة، يلا اسرع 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 اسحب. ورجيني اياها. كرم. وهاي لكرم، كرم التنتين. انا هسه بدي اختار واحدة بيطلع اسمي صح؟ لا. بلاش ولا اسمي. ممنوع. ناطر هيك. هلا لك، وهذا اثنين لكرم، اثنين لكرم واثنين لشو اسمه؟ هو شو عبودي. انا كمان هات هون. على تمام يلا. سهرية. طيب. بدنا نعيد. اسحب يا حمودي. خلطي. خلطي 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 خلطي. بركي بيطلع اسمك يا حمودي، قول يا رب يطلع اسمي يا زلمة. يا رب. ايه ده؟ هات هاي. هاي كرومتي. تمام. همه بس بطلب هذا. عبودي. يعني. طيب، وهي كمان كرم. لا عبودي. عبودي ولا مو عبودي؟ ورجيني. طلعت لي. رح نختار عصير عشان هيك، عشان رح اختار كمان عبودي. هاي عفريت، عرفتوا كيف؟ كمان عبودي. أنا لسه مرة رح اختار ضل استاذ ثلاثة. عصير. بسرعة بسرعة. مش اختار خريطة. Yes yes. وهي لك الرومي. اسأل عنه. خذ يا عبودي. نص التحدي تقريبا. هاي مين؟ لكرم. حمورة بعيدك؟ هاي لكرم. حمورة بعيدك؟ شايف لكرم؟ ورجيني؟ وهاي كمان لكرم. لكرم، شوفوا. وهاي كمان واحد. لكرم. اثنين، ثلاثة، يعني شوفوا. هدول لكرم خاصين. طبعا يا جماعة حمودي زعل، ضل لسه في ثلاثة، بركي ان شاء الله بيطلع اسمه بدو الاوراق. اسحب يا محمد، اسحب يا عبودي. طبعا يا جماعة حمودي زعلان، ليش؟ لأنه ما طلع اسمه. طبعا لسه في ثلاث اوراق، بتمنى انه يطلع اسم، يطلع اسم بين الاوراق. اسحب يا عبودي، ولا بدي اطلع مش اخوي الله. اسحب يا عبودي. وهاي لكرم. تمام، بس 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 بس. تبعيتك. تمام. لكرم؟ هاي. هاي لعبودي. لعبودي. لكرم. هاي مين هاي؟ لكرم. وهاي لكرم. هاي مين هاي؟ لعبودي. والله غشاشين. شايفين هاي؟ غشاشين. شايفين هاي؟ طيب وين ما طلع اسمك؟ ليش ما طلع اسمك؟ غشاشين. طالع ازاي؟ مقلب مقلب. يا شباب كنا اليوم عاملين مقلب طبعا بحمودي، ما كتبنا اسمه، تمام؟ وحمودي زعل واخذ على خاطره، نروح نجيبه ونراضيه. خليكم معنا بس نجيبه. طبعا يا جماعة الدادر عندنا زعلان، لان ليش؟ ما طلع اسمه، لذلك نحن كنا عاملين مقلب ب، كنا عاملين مقلب ب، وهدول طبعا كلين لحمودي، هدول كلياتي لحمودي. فوز، هدول كلياتي لك يا ابو، لا تزعل. ويلعن ابو البسكوت، هدول كلياتك، بس كنا عاملين معك مقلب بس تنشوف شو ردة فعلك. وانتي هذا كرومتي حبيب قلبي. ربحي. عندي كرمتي حبيبة قلبي، بحبكم كثير. طبعا محمودي راضيناه وسامحنا. ما انا مسامحكم، وراح اسوي اكثر منكم مقلب، وراح اسوي فيكم. قصده اقوى من، اقوى من هالمقلب. تمام، نحن بنحبكم كثير. ما تحطوا like، اشتراك، فعلوا الجرس، وقلب حب مثلكم. يلا bye. Bye.